أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. رب أسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده، وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده. رب أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر. رب أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. اللهم أنت رب لا إله إلا أنت، عليك توكلت وأنت رب العرش العظيم. ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ وحشتوني قوي، يا رب تكونوا بخير. اللهم صل وسلم وبارك على اشرف خلق الله وعلى اله وصحبه اجمعين. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ بالله عليك ما تنسوني كده بالاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد. النهارده بقى حبيت اعمل معاكم روتين بعد ما رجعنا من العمرة الحمد لله وفضل الله علينا. عقبال كل مشتاق يا رب. عملت روتين بقى كده في الشقة، انا كنت منضفاها الحمد لله قبل ما اروح، بس ده روتين بعد ما جيت كده من التراب وكده. يا رب يكون النهارده يعجبكم ويكون خفيف عليكم. بالله عليك ما تنسوش تكبروا خاطري كده بكلمة حلوة في الكومنتات وتشجعوني وتكملوا الفيديو للاخر بعد اذنكم. واسيبكم بقى تتمتعوا بروتين النهارده. يا رب اكون حتى قدرت ان انا اشجعكم كده ونشطكم. وصلوا على رسول الله، اللهم صل وسلم وبارك على اشرف خلق الله.